يعني شو اقول لكم، على النكتارين، على الكراميل، على روائح النكتارين، على روائح الكراميل. لا لا لا، فشي. هنا تحتاجون نكتارين وعصير كراميل وثلج، هذا كل اللي تحتاجوه. يسرسح يسرسح على القلب، السرسح بهالحر هذا. لا تنسون حبايبي ال like وال follow، وتشيرون هذا العصير الفاخر لأحبابكم، ولا تنسون لازم تجربون هذا العصير، واني متأكدة راح يعجبكم 100%.